السؤال يطرح نفسه. احنا تكلمنا عن الاعراض وتكلمنا عن المضاعفات اللي هي الذبحه الصدريه والسكر والامور هذه. الحين شلون شخص؟ يعني انت الحين جيت لي قلت لي انا عندي مشكله بالنوم، زين مو كل واحد تعال عمليه وحط له جهاز وسوي له كذا. هذا سؤال مطبق ببالي انا اشوفه برا، بس هل موجوده بالكويت؟ انت ذكرت كلمه جدا جميله، دراسه النوم. نعم موجوده بالكويت؟ موجوده طبعا. اي هذا السؤال صحيح. ما كنت ادري تصدق. موجود، وفي مراكز، وفي بالقطاع الحكومي بالقطاع الخاص، لا موجود. وهني دور برنامج ماجازين طبي على هالنقطه هذه نركز. انا ما كنت ادري. انا عارف. الحين الاله او الشغله الذهبيه اللي تعطيك ان عندك اختناق تنفسي اثناء النوم. طبعا امراض النوم ترى شويه، بس 94 نوع بس زين بس 94. بس الكبار اللي هم الاختناق، وعندك الشيء الثاني اللي هو الارق اللي ما يسمى بالانجليزي الانسومنيا. هذا اللي ما ينام كلش، هذا اللي ما يقدر ينام. يعني حتى احد الرواة يقول الارق مثل الصحراء بلا نبات او ماء. زين يعني شيء عايش مسكين، وهذا مرض له علاج ولا كذا والامور هذه. اني احنا مثلا بالتشخيص دراسه النوم، دراسه النوم صار لها يعني من عندي انا نسخه مجله العربي من الاعداد الثانيه، يمكن ثاني عدد 61 صدر تكلموا عن النوم ودراسه النوم. بس نعم. طبعا السوفت وير تغير. يعني قبل جهاز كبر الغرفه، الحين اجهزه صغيره مرتبه، وبعدين في انواع ودرجات. افضل نوع طبعا اللي هو الليفل 1 اللي هو المستوى الاول اللي هو مختبر نوم، انه في مكان مخصص يجي المريض تقيس فيه الاختناق، موجات الدماغ، التنفس، مستوى الشخير، القلب، تسوي له توصل بالوايرات كلها. نعم. زين وينام وتراقب انت، يكون تحت رعايه طبيب، وكذلك في مرضى او ممرض يتابعون نومته، واير راح واير كذا. احنا هنا بالكويت طبعا وحال اي دول العالم، لان في كم هائل، لو تسوي حتى مختبر ما تلحق، لان الفكره ان في مختبرات موجوده، ولكن النوع الرابع الاخير اللي هو جهاز تاخذه البيت، انه يبرمج لك اياه، بعدين في شغله مثلا حق الصبع، في على الصدر، في بالانف، وهذا يعطيك فكره انزين عن مشكلتك بالنوم، في اختناق، الاكسجين كم وصل، مستوى الاختناق شلون صاير، الهواء يدش ويطلع شلون، هذا هم يعطيك فكره. طبعا انت مثلا لو تقول انا شبي مختبر نوم، بس انت تدري الضغط اللي يصير على المختبر لان ياخذ وقت، ياخذ على الاقل متوصل الوايرات ياخذ يمكن 45 دقيقه. زين كم مريض بتسوي كم، فاهم قصدي؟ بس يعني ب 2006 اذكر انا كنت بزياره للولايات المتحده، كان في تقريبا 6000 مختبر نوم. يعني يتكلم عن كل مختبر فيه 4 غرف 5 غرف، في مثلا اماكن 16 غرفه. زين فهني تشخيص. ليش هذا مهم؟ حاله حال اي تشخيص. يعني انت الحين مثلا عندك مشكله بالجيوب، لازم اشعه مقطعيه. زين لان في شغلات لازم تساعد الطبيب. نعم. وانا دائما اقول حق مرضاي التكنولوجيا تطورت، استغل التكنولوجيا، استغل انت، عطني معطيات. والمثل المعروف انا دائما اقول لهم مثلا والله يا جماعه ما حد يبني بيت بدون خريطه، بدون توجه معين. فمثلا انا طبيعتي اقول له لا، اول شيء طبعا قبل الدراسه وكذا نتكلم عن امور معينه ممكن تعطي الاعراض اللي تكلمنا عنها، اللي الشعور بالنعاس، الارهاق، التعب، الذاكره. مثلا عندك اذا عندك فقر دم، هذه تسوي المشكله هذه. زين مثلا يقول لك دكتور والله رقع بالقلب، عندي مشكله عندي صداع مزمن، هذا لازم تشيك. زين رجال ونساء. زين عندك الخمول في الغده الدرقيه، انت مثل ما عارفين الغده الدرقيه نعم. مثل بطاريه الجسم. نعم. نزل خمول يبدي الوزن يزيد، يبدي الامساك، السهال، الشعر يحيت، الامور هذه هم وارده تصير. يعني انت ما يصير انت تروح تسوي عمليه حق واحد بعدين تكتشف انه يعني عشان كذي تمشي. الطب مرات يصير ممل، بس لما تدش بروتين ما تغلط، لان تمشي بخطوات يسمونها تشيك ليست، تمشي بخطوات معينه بحيث ان انت ما دشيت لا سمح الله بشيء بعدين ما صارت. زين مشكلته الرئيسيه مو كذي، طلع من بارك الله فيك. فانت لما تمشي خطوات، وصراحه مرضى ما يعني منلوم مرات دكتور خل نروح على طول على التدخل، او انه مثلا خلينا عطنا الجهاز بس انت قلبك على المريض، انت ودك توجهه ان انا قاعد اسوي هذا اخلاقيا. ويعني دائما انت احنا يعني طبيعتي انا مثلا الدكاتره زملائنا اللي بندرب نقول له اعتبره هذا واحد من اهلك، يعني شلون متعامله. زين اللي حصل ان مستوى الغده او خمول الغده او فقر الدم لما تخلص من الموضوع هذا، زين اللي يصير انه تحتاج تروح الخطوه الثانيه اللي هي مثلا الاشعه المقطعيه، تشوف الجيوب شلون صايره، الانف شلون صاير، كونفيرم. يعني انت تمشي كخطوات. نعم. وهني اذكر ان سوينا براءه اختراع. براءه الاختراع هذه احدى خطواتها ان في طريقه كتشيك ليست. زين التشيك ليست هذا
يمشي بالخطوات هذه، لان في نقاط معينه مثل والله التضخم باللوز، الحاجز الانفي، الانف،